طبخوا الدوري لبيراميدز من البداية، والنية موجودة إن مباريات مجموعة المنافسين على اللقب يجب أن تتوازي مع مباريات زد اللي بيتصدر مجموعة الهابطين، بس المباريات مش متشابهة وبدون مقياس واضح. وبيراميدز هيلعب 7 ماتشات خارج أرضه، وقرر الاتحاد إن الفريق اللي يسجل خارج أرضه أكتر يحقق البطولة لو تساوى في النقاط، وبالتالي كفة بيراميدز هتكون أكتر. فتفتكر بيراميدز هيحقق اللقب ولا لأ؟